صب صاحبي صب. صلي على النبي. صلى الله عليه وسلم. رسول صلي الله. على النبي. صلى الله عليه وسلم. هكا هو مال. شنو توا؟ يا عجبكش توا. ايش بيك انت عملت شبل المراوي جيب سيبتني انا قبلها غادي. عليه. ليه قلت نحكي مع الطفله، قلت لها انا جيت قبلك نحكي مع الطفله مش مع يا ولدي صلي على النبي، ما شوف من باريس. بس هذا، بس هذا تاي تاوي. تفضل هاي. لا لا. يا خويا انا نعمل بكين نمرو شنو. برا اختي تفضل. هاي. يا رحم والديك. برا. استغفر الله يا ربي. نحكي مع البنيه، قلت لها انا جيت قبل يا اخي هي بنت. برا الشاي طيب. ليه بربي شقيت فترة يا اخي هو حب. كاهو c'est bon، c'est bon، باش يصب. هيا بسلامة الراجل. صحة شريبتكم. ساعة انا مشيت نصب في l'essence يا اخي فارغ ال kiosque، y avait personne، donc زمرت وكل. بعد جات كرهبة اخرى، من بعد جي زمرت زيادة، كل واحد وقف في بومب، فهمتو؟ يا اخي الراجل جاني قال لي قاعدين ناكلو. قلت له نعم، سامحني ما عادش عندي essence جملة، وانا بالرسمي معناها جيت باش نصب توا. عباد قاعدة تشق في فطرها معناها. مزيان، قلت له راني مازلت ما شقيتش فطري. قال لي ما يسالش. يا اخي تعمل هكا الكرهبة الاخرى تجي فيها راجل قاعد يتكيف وكل. قال لي راني جيت قبلك. قال له انا جيت قبلها راه وانت باش تصبيت لها. نسخيلو يفدلك، انا اقسم بالله نسخيلو يفدلك. من بعد وحل مع الراجل الكل. قلت له هيا باهي، كي ما عادش كي شقيت فترك معناها ماكش مرمض انت. قال لي هاني عملت سيجارو. قلت له هيا باهي، الحمد لله معناها. يا اخي سكت هو. بعد مشى الراجل حاسين كليت معاها، ما نعرفش كيفاش يعملوا، علاش خاطرها طفله قلت لك باش تصب لها قبل. N'importe quoi، بالرسمي n'importe quoi. فهمتش بيه s'est emporté الراجل مع de quoi.